بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم بخير وعلى خير. كما راكم تشوفوا اليوم جينا بفيديو جديد، فيديو شباب، فيديو يعني حاجه تاع تزيين تاع مطبخ. كاين اخت بليتو كاين اخوات طلبوا مني باش ندير لهم الثوم الاصطناعي هذا كما اللي راكم تشوفوا فيه هذا. ها عليكم باش تخدموه كتزيين للمطبخ تاعكم. هاي حاجه بسيطه ما عندها والو، يعني تقدري تصبي كاع صوالحك هادو تصبيهم في المطبخ. هذه هي، وينفع تاني كمشروع كيما تحبي ديريه، ما تقيديش كيما راني دايره انا. قادره تزيني نتيا كيما نقولوا حنايا كل اخت والبصمه تاعها. كاين بزاف اللي تعرف كيفاش تنوع، كيفاش تصنع، كيفاش ديكوري. انا درت لكم الطريقه تاعي هذه وانتي دبري راسك. انا المهم نعطيك الفكره كيفاش تخدمي الحبه تاع الثوم وانتي زوقيها كيما تعرفي. بون واش عندنا؟ كاين تاني البصل هذا، حبه تاع البصل هذه تاني. دوك نقول لك كيفاش ديريها وكيفاش راهي مخدومه بهذه الطريقه. كاين هادو درتهم معاكم خفيفات، هادو زعما تاع الحبوب تاني، هادو درتهم معاكم. من بعد نحط لكم الرابط في صندوق الوصف. المهم انا جبت لكم الطريقه تاع الثوم اليوم. الثوم واش عندنا قطع تاع بلاستيك، هادو الصاشيات تاع الخبز اللي نشرو فيهم الخبز. هادو تقطعيهم كاريات صغار هكا، قطعي صاشي وحده كاروات صغار، صفراء ولا بيضاء ولا كيما تحبي. عندنا اللاويت بطبيعه الحال. واش عندنا تاني؟ هذا معنا. وعندنا الكوردون، تبغي ديري هذا الكوردون، تبغي ديري هذا تاع الخيشه هذا اللي عندك. بون واش نديرو؟ نجيبو عندنا الخيط ماذا بيك تكوني مدوبلاته، ولا عندك الكوردون هذاك الديامسي هذاك ماذا بيك باش تكون الحاجه متينه وما تقطعلكش. وبطبيعه الحال عندنا البيستول. واش نديرو في الاولى؟ نجيبو اللاويت هكا، تحليها شويه هاك، وتجيبي مرصد يكون شويه كبير كيما نقولوا هكا باش تلميها فيه. هذه هكا تلمي كامل هكا، وديري تشكلي كوريه، تشكلي كره كيما تحبي نتيا. تبغيها كبيره تبغيها صغيره، تبغيها كبيره تبغيها صغيره هكا. في هكا هكا تلميها تقوصيها. وتلوي الخيط، تصيريه هنا دوري وتعاودي شوف تصيريه وبعد تجيبي تقبطي الوسط هكا الوسط تاعها، تقسميها يعني على زوج. شوفي على زوج، وتعاودي تلوي لتحت، تعاودي تقسمي الجهه الزوجه تاني على زوج هكا. شوفي كي تشوفي تصوروا لك هاد المعينات. شوفي قسمناها يعني من ومن. دروك نقسموا هادو ونقسموا هادو باش نصوروا الفصوص تاع الثوم. شوفي تقسميهم، ماشي شرط يكونوا نيشان مستويين. المهم عينك ميزانك. الثوم دائما تكون في حبه صغيره حبه كبيره، ماشي كاع كيف نفس الشيء. تعاودي تلوي وتعاودي تروحي للحبه الزوجه هذيك هكا تقسميها تاني هكا تقسمي، تصيري الخيط تاعك باش ما يتقطعش هكا. ومن بعد تواسي تقسميه الخيط تقطعي وديري عقده هذيك تاعك منا هكا. بعد تولي تواسي فيها هكا. شوفوا الحبه تاع الثوم كيفاش خرجت لي. سقميها وحدك هكا، عاوضيها
شوفي، وتجيبي المقص تقسمي هذاك الزايد، حرزي برك تقيسي الخيط اللي هكا. شوفيها، شوفي الحبه تاعتهم كيفاش. واش ديري لها اختي؟ تجيبي الخيشه، الخيشه هذه الا كانت عندك الخيشه، هذا وتقطعيها مرصوات صغار، تقطعيهم هادو باش نديروهم في الراس تاع الحبه تاع الثوم. ديري لها بالبيستولي، شوفي هذه هنا في الوسط باش ندلقوا هذاك الخيط، وتجيبي هذوك تلصقيهم هنايا. شوفي كي تشوفيها، ها الحبه تاع الثوم تاعنا، شوفي ما شاء الله شابه. شوفي نزيد معاكم وحده باش تفهموا. نعطيكم قطعه تاع بلاستيك يكونوا كاري كيما هكا، شوفيها يكونوا كاريات. هذا نقسمها على زوج، شويه نتاع الغويت تحليها، وتجيبي مرفوع يكون شويه هكا تلمي فيه، حابه انتي تتحكمي فيها هكا. تلميها بالخيط، تحزمي هنا الاولى، تحزمي هنا تقبضيه الحبه، تلميها هكا، ومن بعد تعيني، تشوفي هاك تعيني الوسط هاك، يعني تقسميها على زوجها، تدي وتجيبي تصيريها، بعد تعاودي ترجعي لنفس المكان، بعد تعاودي ترجعي تقسمي الجهه الزوجه هاكا. شوفي بعد نفس المكان، ومن بعد هذه المعينات اللي درتيهم تعاودي تقسميهم، تقسمي هذا تقسميه، تلوي نفس الطريقه تقسمي تاني هذا، وتحزمي هذه، ومن بعد ديري العقده تاعك. شوفي العقده تاعك تعقديه هنايا، تعقديه بهذه الطريقه هذه، وتحليها نفس الطريقه هذه، تقلعي هذاك الزايد قلت لك تقصي من هذاك تاع الخيشه، ولا حاجه تكون يعني تشبه كيما هنايا. مانيش دايره الخيشه، راني دايره هذاك خيط سبايلو كيما يقولوا، مانيش عارفه نتوما كيفاش تقولوا، لا هذاك اللي يجي في البصال، يجي في يعني يحزموا به الشكاير تاع الخيشه. هادشي اللي عندك تيا. وديريهم من الفوق، فوالا هاي هذا كيما هكا. هاهما شوفي بون، باش ما نطولوش الفيديو راني فهمتكم الحبه تاع الثوم كيفاش تتخدم. ومن بعد تبلاصيها، باغي تبلاصيها في هذا، تجيبي واحد 48 سنتيم، ديري 48 سنتيم، تقبضي تقفليه كامل منا بالبيستولي كيما اللي دايرتلو انا. هذا تقفليه كامل بالبيستولي، تزيريه كيما هاك بالبيستولي كامل. انا دوك راني باغي نوريلكم كيفاش تركبوهم.
وتقبضي كيما راني مركبه انايا. تجيبي ديري حبه بالبيستولي، لصقي ومن بعد بداي تلصقي كيما هنا، تلصقي الحبه الاولى هذه كيما هاك تلصقيها، ومن بعد تلصقي تحتها زوج، تلصقي في الجناب، ديري بيستولي وتلصقي في الجناب. بعد نفس الطريقه ديري حبه تحت هذوك الزوج، وديري حبه من وحبه من ثاني لاصقه في الجناب، تبداي تهبطي بالزوج وتزيدي بالحبه. وكاين اللي يديرها في علب تاع بلاستيك، كاين اللي يدير غير بالحبه ويزوق، كيما تحبي، كاين اللي يدير منا ويدير منا بنفس الطريقه كيما تحبي نتيا. انا نخلي لك الاختيار ليك نتيا، المهم انا عطيتك كيفاش تخدمي الحبه تاع الثوم. هذه هي الطريقه، راهي سهله وواضحه وباينه. نزيد نولي دروك نوري لكم الحبه تاع البصل. حبه تاع البصل خياتي كيفاش راني دايرتها. باغ اكزومبل هذا عندك هذا البلاستيكه نفس البلاستيكه، شو تكبريها شويه، تكبريها. الحشو انني دايره بابي سيرفيت بابي بالاحمر، سيرفيت بابي حمراء، تفرشيها فوق البلاستيك. مايش واجده عندي، المهم انا نفهمك كيفاش الطريقه، مش واجده عندي الكولار هذه خدمت هذا زمان. البابي هذاك قلت لك السيرفيت بابي تكون حمراء، ديريها فوق البلاستيكه وديري لاويت وتلمي الحبه تاعك، ديريها بحجم الحبه تاع البصل كيما راكي تشوفي فيها. شو ما تحزمي والو، تحزمي غير مره، تقفلي الحبه تاعك غير مره، وديري لها تاني كيما قلتي هكا، تشبحيها وتزوقيها في هذا ما كان خياتي. المهم انا الطريقه تاع الثوم عطيتها لك اختي، نتمنى تكوني في المشاهده، ونتمنى تفهميني دروك غايه وتصنعيه وتعلقي عندي وتقولي لي راني خدمته. راه سهله الطريقه وراهي واضحه. نتمنى تكونوا فهمتوا الفيديو هذا، ونتمنى ان شاء الله يا ربي تعم الفائده للجميع. واللي ما شاركتش عندي ان شاء الله تشارك، وربي يحفظكم خياتي، ومع السلامه في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.